بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تحية طيبة لطلاب الأعزاء، شعبة آداب، فلسفة، نظاميين، أحرار، مراسلة، بكالوريا. اليوم سنتكلم عن موضوع من مواضيع الإحساس والإدراك، يعني مقالة من مقال الإحساس والإدراك. نعلم بأن درس الإحساس والإدراك يعتمد على 4 نظريات. هذه 4 نظريات توجد بها 3 مقالات: مقالة طبيعة الإدراك، مقالة عوامل الإدراك، ومقالة علاقة الإحساس بالإدراك. نعود إلى صلب الموضوع. الموضوع الأول: هل إدراكنا للعالم الخارجي مجرد نشاط ذاتي؟ يعني السؤال هنا راح يحكي حول العوامل، يعني حول عوامل الإدراك. يعني السؤال راح حول مشكلة العوامل، يعني مشكلة، يعني شروط أي شروط؟ شروط الإدراك أو عوامل الإدراك. ونعلم بأن الإدراك تتحكم في عاملين: عامل ذاتي وعامل موضوعي. يعني السؤال راح يحكي حول عوامل الإدراك، يعني بين العوامل الذاتية أن الإدراك يتحكم في العوامل الذاتية، وهناك رأي آخر يرى بأن الإدراك تتحكم في العوامل الموضوعية. يعني السؤال راح بين العوامل الذاتية والعوامل الموضوعية. يعني السؤال: هل الإدراك العالم الخارجي مجرد نشاط ذاتي؟ يقدر يكون السؤال: هل الإدراك يعود إلى عوامل ذاتية أم إلى عوامل موضوعية؟ وبصيغة أخرى: هل يعود الإدراك إلى نشاط الذات أم إلى الموضوع المدرك؟ عوامل الذاتية أو نشاط الذات، يعني هنا راه نشاط الذات، وعكس نشاط الذات هو الموضوع المدرك. يعني العوامل الذاتية عكس العوامل الموضوعية. نعلم بأن درس الإحساس والإدراك عز التلميذ 4 نظريات: عقلية، حسية، جشطلية، ظواهرية. التلميذ إذا كان فاهم النظريات وفاهم طبيعة السؤال يستطيع أن يجيب. هنا السؤال عز التلميذ بكر 2016 جاء السؤال كما هو وارد أدناه: هل إدراك العالم الخارجي مجرد نشاط ذاتي؟ يعني بين الذاتية والموضوعية. أول شيء عز التلميذ في عوامل الإدراك، التلميذ أمام يعني عاملين: عامل ذاتي وعامل موضوعي. السؤال: هل يعود الإدراك للعوامل الذاتية أم إلى العوامل الموضوعية؟ كي نقول عوامل ذاتي نشاط الذات، يعني نشاط ذاتي، كي نقول موضوعية يعني الموضوع المدرك. نفس السؤال: هل الإدراك يرجع إلى نشاط الذات أم الموضوع المدرك؟ نقول الموضوع المدرك نقصد بالموضوع الخارجي، نقصد بالعوامل الخارجية أو موضوعية، بنية الأشياء، انتظام الأشياء إلى آخره. هنا عز التلميذ التصميم. الموقف الأول: الإدراك يتوقف العوامل الذاتية يعني نشاط الذات، وهم أصحاب النظريتين العقلية والحسية معا. ويضيف التلميذ كذلك هناك عوامل نفسية. الموقف الثاني راح يحكي التلميذ: الإدراك تحدده العوامل الموضوعية، يعني إدراك على العوامل الموضوعية يعني الموضوع المدرك، يعني الموضوع الخارجي، الشكل الخارجي، الصيغة، الصورة، بنية الأشياء، انتظام الأشياء، وهي نظرية الجشتات فقط. يعني هنا السؤال كيقول لي العوامل الإدراك، راه الموقف الأول ندير فيه نظريتين، والموقف الثاني ندير فيه نظرية واحدة. نذهب إلى الإجابة النموذجية لوزارة التربية. يعني هنا السؤال حول العوامل الذاتية والموضوعية. نذهب إلى الإجابة النموذجية. هنا السؤال: هل إدراكنا للعالم الخارجي مجرد نشاط ذاتي؟ عندي أول حاجة طرح مشكلة، محاولة حل مشكلة، حل مشكلة، يعني التلميذ يكتبهم حتى لأنها يعني حتى في الإجابة النموذجية للوزارة يأتي طرح مشكلة المقدمة، محاولة حل مشكلة العرض، وحل مشكلة الخاتمة. أول شيء طرح مشكلة فيها 3 محطات كما يعلم التلميذ في الطريقة الجدلية. أول حاجة تمهيد عام، مدخل، تمهيد وظيفي، إحاطة الموضوع. التلميذ هنا راح يمهد بصفة عامة، لما راح يمهد للإدراك، يعني بصفة عامة لعملية الإدراك. التلميذ حر في التمهيد، إحاطة الموضوع، مدخل بصفة عامة. قال يقول التلميذ: إنسان ميزه الله عن سائر المخلوقات بقدرات عقلية كثيرة بين الإدراك، ويعرف الإدراك، هو حر. بعد التمهيد العام عندي إبراز العناد أو الجدال أو السجال، الاختلاف، نبين وين اختلفوا الفلاسفة المفكرين. راه ما اختلفوش في تعريف الإدراك، اختلفوا حول عوامل مؤثرة في الإدراك، يختلفوا حول العوامل، يختلفوا حول الشروط. يعني اختلف الفلاسفة المفكرين، وما أثار جدلا وسجالا واختلاف في الأوساط الفكرية والفلسفة العلمية هي مشكلة عوامل الإدراك أو العوامل المؤثرة في العملية الإدراكية. كاين اللي يقول عوامل ذاتية، وكاين اللي يقول عوامل موضوعية، يعني الإشارة إلى تيارين، إلى موقفين متعارضين. ومن بعد ضبط المشكلة، يعني طرح الإشكال أو ضبط السؤال أو إعادة صياغة السؤال. هنا السؤال قال لي: هل إدراكنا للعالم الخارجي مجرد نشاط ذاتي؟ التلميذ في المقدمة غير السؤال، يقدر يقول: هل الإدراك نشاط ذاتي خالص يعني محض؟ أو يقول: هل الإدراك يعود عوامل ذاتية فقط؟ أو بتعبير آخر: هل الإدراك يعود نشاط الذات أم
تحدث عوامل موضوعية. ولا بصيغة أخرى، هل الإدراك يعود عوامل ذاتية أم عوامل موضوعية؟ سهل المقدمة. بعد المقدمة نذهب إلى محاولة حل المشكلة، يعني طرح مشكلة مقدمة فيها تمهيد عام، فيها إبراز اختلفوا في العوامل، اختلفوا في الشروط، كاين اللي يقول ذاتية وكاين اللي يقول موضوعية، ومن بعد إعادة صياغة السؤال. نذهب إلى العرض. أول حاجة عرض الموقف الأول أو عرض منطق أطروحة. هنا التلميذ راح يتكلم عن الإدراك يعود إلى نشاط ذاتي، يعني يتكلم عن العوامل. أي عوامل؟ راح يتكلم التلميذ هنا عن العوامل الذاتية. يعني الموقف الأول راح يحكي على العوامل الذاتية، يحكي على نشاط الذات. يعني كي نقول نشاط الذات يعني نشاط الشخص أو الفرد في حد ذاته. علاش راح يتكلم التلميذ؟ راح يتكلم عن نظريتين، العقلية والحسية معا. يعني الموقف الأول راح يحكي الإدراك يعود نشاط الذات أو العوامل الذاتية مرتبطة بنشاط الذات، يعني الفرد في حد ذاته راه بنية يتكون من جانب عقلي وجانب حسي، يعني فاعلية العقل وسلامة الحواس. التلميذ راح يتكلم عن النظرية العقلية والحسية، راح يتكلم على كل من ديكارت وآلان وأفلاطون في النزعة العقلية، ويحكي على جورج باركلي وكذلك جون لوك ودافيد هيوم وأرسطو وغيرهم في النظرية الحسية. يعني يتكلم عن العقلية والحسية في آن واحد. يعني العقل صفحة بيضاء كما قال أكد جون لوك، والحسية بصفة عامة. ولا نتكلم بالعقل قدرة عقلية أو ملكة فطرية تنطوي على مبادئ قبلية كما أكدها الفيلسوف الفرنسي روني ديكارت وتلميذه آلان في مثال مكعب، وكذلك أفلاطون في عالم المثل. كي كمل التلميذ الموقف الأول العقلية والحسية راح يدير عملية نقد. يعني ديما الموقف الأول راح الموقف كيف فكري يقول يرى فلاسفة أطروحة وعلم النفس الكلاسيكي التقليدي ومن أصحاب النظرية العقلية والحسية أن الإدراك يعود لعوامل ذاتية مرتبطة بنشاط الذات. يحكي عن النظرية العقلية ديكارت، أفلاطون، آلان. يحكي عن النظرية الحسية جون لوك، دافيد هيوم وجورج باركلي وغيرهم. كي كمل راح يدير عملية نقد باللي يركزوا على عامل الذات وأهم العامل الموضوعي. التلميذ يبرر، يعني النقد البناء، نقاط قوة ثم نقاط الضعف. كي كمل التلميذ الموقف الأول روح الموقف الثاني عرض نقد الأطروحة، يعني إجابة النموذجية وزارة 2000 يعني 2016 إجابة النموذجية. عرض نقد الأطروحة يعني التلميذ حيتكلم عن العوامل الموضوعية. إذا كانت هذه عوامل ذاتية لازم تكون هنا العوامل الموضوعية. وين من العوامل الموضوعية؟ الإدراك ناتج عن انتظام الأشياء. كي نقول انتظام الأشياء نقصد بها الصيغة الكلية، نقصد بها الشكل الخارجي، نقصد بها انتظام الأشياء، نقصد بها الموضوع المدرك، نقصد بها العوامل الموضوعية، نقصد بها العوامل الخارجية. هنا التلميذ راح يتكلم على نظرية الجشتالت. يعني هنا راح يتكلم عن نظرية الجشتالت فقط. راح يتكلم على زعمائها كوفكا، كوهلر، بولغيوم، جون بياجي، فرتهايمر وغيره. يعني هنا الإدراك يعود إلى عوامل موضوعية خارجية مرتبطة بانتظام الأشياء أو الموضوع المدرك أو الموضوع الخارجي. التلميذ راح يعرف الجشتالتية، وراح الجشتالتية ترفض العوامل الذاتية وترى بأن الإدراك تتحكم في عوامل موضوعية، أن ندرك الأشياء كصور وحدات كلية. كذلك التلميذ يتكلم على قوانين الإدراك أو قوانين انتظام الأشياء اللي وضعتها الجشتالتية، هي الشكل، أرضية، الاستمرار، اتصال، البروز، الوضوح، الانغلاق، التقارب، التجاور والتشابه. ويشرحها التلميذ بأسلوبه الخاص. وراح التلميذ يبين بلي الجشتالتية راها رفضت الفصل والتمييز بالإحساس والإدراك يعني بصفة عامة. والتلميذ راح يقدم أقوال لفلاسفة وأمثلة توضيحية. وسلامة اللغة، يعني التلميذ دائما عليه أن يراعي جانب اللغة اللغوي، الأخطاء اللغوية والإملائية. بعد الموقف الثاني التلميذ راح يدير عملية نقد في جدل. الموقف الأول ونقده، الموقف الثاني نقده. الموقف الثاني عزيزي التلميذ أن الإدراك صحيح عنده عوامل موضوعية، ولكن عوامل موضوعية واحدة غير كافية. يعني رد الإدراك العوامل الموضوعية لا ينفي تدخل العوامل الذاتية. يعني ركزوا على العامل الموضوعي وأهم العامل الذاتي. التلميذ راح ثاني يشرح النقد، يعني يقدم نقد بناء نقدمه في الإجابة الوجهية باللي كيعطي لي العوامل. الموقف الأول نحكي على العقلية والحسية، والموقف الثاني نحكي على الجشتالتية. وهنا كي نقول العقلية والحسية يقدر التلميذ كذلك يتكلم على عامل نفسي، هي الرغبات والميول وغيرها. يعني في الموقف الأول في العوامل الذاتية، وفي الموقف الثاني يحكي على العوامل الموضوعية، يعني نظرية الجشتالت فقط. كي كمل الجشتالتي راح ينقد نظرية الجشتالت باللي ركز على العوامل الموضوعية وأهمية العوامل الذاتية، والتلميذ يبرر بأسلوبه الخاص. كي نكمل النقد نذهب نحو التركيب.
كي نقول التركيب الفصل في المشكلة، يعني تهذيب التعارض. إذا كان الأول ركز على الجانب الذاتي وأهمل الجانب الموضوعي، وهنا ركز على العامل الموضوعي وأهمل العامل الذاتي، في التركيب التلميذ راح يوفق بين رأيين متعارضين. بالإدراك راه محصلة يعني نتاج نتيجة تضافر. اش معنى تضافر؟ يعني تكامل عوامل ذاتية وأخرى موضعية. لا لأن الإدراك كما رأت النظرية الأولى أن الإدراك يتحكم بالعوامل الذاتية كما رأت العقلية والحسية في علم النفس الكلاسيكي، وكذلك الإدراك يتحكم في عوامل موضوعية كما رأت نظرية الجستالت. ولكن يمكن القول بأن الإدراك لا يعد عوامل ذاتية فقط ولا عوامل موضوعية فحسب، بل هناك تكامل وتضافر بين العوامل الذاتية والعوامل الموضوعية. وهنايا لا يوجد الرأي الشخصي والتأسيس. يعني قبل 2017 كان هناك الرأي شخصي، تم حذفه في 2017. أصبح التلميذ هنا في التركيب إما يوفق ويقلب بين الرأيين المتعارضين ويبرر، وإما يغلب رأي على رأي، وإما يجوز برأي آخر، رأي ثالث إن وجد. يعني التلميذ في التركيب راح يركب بين الرأيين المتعارضين عنده نقطتين، وراح يبرر عنده نقطتين. سهل، يعني التبرير التلميذ راح يشرح بأسلوبه الخاص لماذا وفق ولماذا غلب ولماذا تجاوز إذا كان هناك رأي ثالث. نعود عزيزي التلميذ، هنا اللي ركبت بين الذات والموضوع هي النظرية الظواهرية. يعني النظرية في رابعة خدمنا به مقالة العوامل، ونخدم بها عوامل كذلك مقالة العلاقة. هنايا العوامل الذات عوامل موضوعية يركز بين الذات والموضوع، هناك تكامل وتضافر. هي النظرية الظواهرية أو النظرية الفينومينولوجية اللي زعمها إدموند هاسلر وبليز باسكال وموريس ميرلابونتي. يعني هذه نظرية الصورة هي الجستالتية، النظرية الظواهرية الفينومينولوجية، النظرية العقلية الاتجاه العقلي، النزعة العقلية اللي عندها سقراط وأفلاطون وديكارت وآلان وغيرهم، والمذهب الحسي التجريبي أو النظرية الحسية التجريبية اللي عندها أرسطو والسوفسطائية وكذلك جون لوك ودافيد هيوم وجون ستيوارت ميل وفرانس بيكون وغيرهم. يعني في التركيب التلميذ يركب بأن هناك تكامل، هناك تضافر. والأمثلة والأقوال عليهم نقطة، يعني عندي ربعة على التركيب، ربعة على الموقف الثاني، ربعة على الموقف الأول، ربعة في المقدمة، والخاتمة عليها 4 نقاط. نعود للخاتمة عزيزي التلميذ. في الخاتمة الخروج بحل نهائي المشكلة المطروحة، يعني انسجام موقف ينسج مع منطق التحليل. في الأخير التلميذ راح يجاوب على السؤال بأن الإدراك لا يعد عوامل ذاتية فقط، بل يتحكم في عوامل موضوعية. ماذا تناسق الحل مع منطق المشكلة؟ يعني كي طرحت لي السؤال في المقدمة والسؤال المطروح، هل التلميذ كاين تناسق وكاين انسجام في المادة المعرفية؟ التلميذ راح يحكي على العوامل، مش نحكي على العلاقة ونحكي على الطبيعة، لأن التلميذ يخلط في المقالات، راه كل سؤال عنده مقالته الخاصة. كذلك مدى وضوح حل المشكلة، يعني في الخاتمة نجد حل. يعني مثلا نقول التلميذ نستنتج مما سبق ذكره أن الإدراك من قدرات العقل العليا، ولكن تتحكم فيه عوامل وشروط، منها ذاتية ومنها موضوعية، وكلاهما يكمل الآخر من أجل أن تكون للإنسان معرفة إدراكية. يعني في الأخير مدى وضوح الحل. وعندي كذلك الأقوال والأمثلة وسلامة اللغة. يعني هذا تصميم يعني ملخص للمقال التلميذ إذا كانت حول العوامل. الموقف الأول يحكي على العوامل الذاتية العقلية والحسية، والموقف الثاني يحكي على العوامل الموضوعية الجستاتية فقط، وفي التركيب التلميذ يجيب الظواهرية، وفي الخاتمة هو حر في الإجابة عن السؤال، يعني في خلاصة، في استنتاج، في حل نهائي المشكلة، يعني خاتمة. سنقوم أيضا بتقديم ملخص، يعني تصميم لمقالة العلاقة بالإحساس والإدراك.